واش لا فامي، كي دايرين اخوتي؟ الصحيحه كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بالف خير. موا صافا. بالنسبه اخويتي الكورسات ديال نهار الخميس ديال اليوم ديال لو 22 4 2021 كنت عطيتكم اخوتي جو بونس كو كاع النوامر كاع النوامر. الربعه اخوتي هو اللي ما كانش عندي كيون. عطيتكم 11 و7 8 و6. بالنسبه لرقم 4 اخوتي ما بانش ليا، ما درتوش ليكم. سي لو جو، هذا هو لو جو. المهم اخوتي ما نطولش عليكم، ندوزو للكورسه ان شاء الله. ندوزو ان شاء الله للكورسه ديال لو فوندغودي ديال الجمعه. الكورسه ان شاء الله غتكون في فانسان. هي لا كاتريام كورس في لا ريونيون 1 بيان سور. غتكون في بري نيبتوما. الديبار ان شاء الله غيكون في 3:30 التوقيت ديال المغرب. غيكونوا ان شاء الله دي فيميل. كورسه غتكون ديال كروسه اتليك كورس دي. غيكونوا جارين على 51 اورو، 51,000 اورو. المسافه 2850 متر، 2850 متر. غيكونوا 14 بارطون، غيكونوا 14 ديال الخيل. غيكون تيران سوندغي، كورد اغوش، غروند بيست. بالنسبه اخوتي لرقم 1 الشيفال هو ايفيتا مادريك. الجوكي هو اوفري. لونترينور هو موني. دايره سيدي 8 في 4 في 4 في 5 في 8. بالنسبه لرقم 2 داريا ناكاسيت. الجوكي هو جيلورميني. لونترينور هو مارتن. داير 4 في المونتي، داير ديسكاليفي في 6 في 4 في 5. بالنسبه للنيميرو 3 دياس دو كوردي. الجوكي هو بارير. لونترينور ايون داير سيدي بروميي في 6 في المونتي، في ديسكاليفي في 2 في 2. بالنسبه للنيميرو رقم 4 ايفيرلي. الجوكي هو دابوي ولونترينور هو دابوي. دايره سيدي 8 في 2 في المونتيك في 2020. في 2021 ما داير والو، داير 0. نيميرو 5 دارلينغ لوغين. الجوكي سيدي هو بلوندين. لونترينور هو نفسه. داير 9 في ديسكاليفي في 6 في ديسكاليفي في المونتيك في ديسكاليفي. بالنسبه للرقم 6 فيابل. فخامة الاسم تكفي، فيابل. الجوكي هو لو بورجوا. لونترينور هو ريو. دايره سيدي بروميي في ديسكاليفي في 3 في بروميي في 3. بالنسبه للرقم 7 الخوت فلايا كالوما. الجوكي هو الكسندرا بريفار. لونترينور هو بوبو. دايره سيدي في 2020 دايره سيدي بروميي 8 في ديسكاليفي. بالنسبه للرقم 8 ايرا دو لافادور. الجوكي هو إريك رافان. لونترينور هو اوفراي. داير 0 في 2 في 6 في ديسكاليفي في 5. بالنسبه للرقم 9 ايلين. الجوكي هو دوريو. لونترينور هو نفسه دوريو. داير 2 في بروميي في 3 في بروميي. بالنسبه للرقم 10 بالنسبه للرقم 10 ايفيتا بيرون. ميشيل ابريفار هو الجوكي. غوفان هو لونترينور. داير 5 في ديسكاليفي في 2020. في 2021 داير 3. بالنسبه للرقم 11 الكترا دو فيفي.
الجوكي هو جون ميشيل بازير يا حبيبي، جون ميشيل بازير. لونترينور هو رو لو كرويي، داير كاتريام في بروميي، في ديسكاليفي في بروميي. بالنسبة لرقم 12 فام ميوزيك، الجوكي موتشي هو نفسه اونترينور موتشي، داير ساتيام في بروميي، في دوزيام في المونتي، في تروازيام في ديسكاليفي. بالنسبة لنيميرو 13 ديفين دو نافاري، فرانك نيفارد هو الجوكي. لونترينور هاشين، داير سيدي ويتيام في سيزيام في زيرو. بالنسبة لنيميرو 14 اير ديليوس، الجوكي لاغادوس. لونترينور هاريل، داير كاتريام في زيرو بلاص، في سانكيام في سانكيام في كاتريام. ايوا الخوت، نخليكم مع لي برونوستيك ديالي ان شاء الله، والله يسهل اخوتي على كل واحد. وما تنساوش اخوتي دعموا القناه بزر لايك ولي كومونتير ديالكم اخوتي. حاولوا ديروا لنا لي زابوني، والله يسهل على كل واحد اخوتي. نخليكم مع لي برونوستيك.